يوم ممل جدا وانت قاعد في الشغل او في محاضرة 9 الصبح والجو حر، وحاطط ايدك على خدك ومش لاقي حاجة تعملها، وعمال تتأمل بعمق في الحاجات اللي حواليك وتبص على الناس اللي رايحة واللي جاية، وإذ فجأة تظهر فكرة عابسة في دماغك. ليه الناس اللي ماشية هناك دي بتحرك ايديها كده؟ ليه مضطرين يهزوا ايديهم طول ما هم ماشيين؟ هم بيمشوا بايديهم ولا برجليهم؟ وعشان تثبت وجهة نظرك العظيمة فبتقوم من مكانك وتبدأ تمشي كام خطوة، وتحاول بكل فخر انك تثبت ايدك جنبك وانت ماشي وما تحركهاش خالص. والغريب انك بتكتشف ان الموضوع نجح، وتبدأ تتساءل مرة تانية: طالما ممكن امشي من غير ما احرك ايدي، ليه بحركها؟ وعلى اصوات الموسيقى الحماسية بتاخد فورا قرار مصيري بانك مش هتحرك ايدك تاني ابدا اثناء المشي. المهم انك بعدها بشوية وبعد ما تنسى الموضوع وتبدأ تفكر هتجيب ايه تاكله، فبتلاقي نفسك وانت في طريقك للمطعم بتحرك ايديك تاني. ليه بنحرك ايدينا اثناء المشي؟ لفترة كبيرة من الزمن كنا معتقدين ان حركة ايدينا اثناء المشي ما هي الا حركة روتينية ملهاش اي لازمة، وإنها مثلا بتنتج بسبب إنه أثناء ما بنحرك رجلينا بسرعة فجسمنا كله بيهتز، وبالتالي بتفضل إيدينا تتمرجح يمين وشمال بسبب الهزات دي. لكن في الواقع ده مش صح. حركة الإيد أثناء المشي مش بسبب إن جسمك بيهتز ولا حاجة، ولا بسبب إن رجلك هي المسؤولة عن الحركة دي، ولكن عقلك اللا إرادي بيحركها بهدف معين. لا، والغريب أكتر إن حركة إيدك أثناء المشي بتساعد رجلك إنها تمشي. ولو معتقد إن حركة الإيد أثناء المشي ملهاش لازمة، فدي تجربة اتعملت في جامعة ميشيغان سنة 2009 على مجموعة من الأشخاص، والقائمين على التجربة طلبوا منهم إنهم يجربوا يمشوا بطريقة معينة. ممكن تجرب التجربة دي مع نفسك. أولاً طلبوا منهم إنهم يمشوا بالطريقة العادية، واللي هي إن الإيد اليمين تتحرك مع القدم الشمال، والإيد الشمال تتحرك مع القدم اليمين. وبعدين طلبوا منهم انهم يثبتوا ايديهم جنبهم وما يحركوهاش، ولفوا حبل حوالين ايديهم وجسمهم، وطلبوا منهم انهم يحاولوا يمشوا وحسبوا كمية الطاقة اللي استهلكها الاشخاص دول اثناء المشي بالطريقة دي، واخيرا فكوها وطلبوا منهم انهم يعكسوا الاتجاهات الاعتيادية لحركة الايد، يعني يحركوا ايديهم اليمين مع القدم اليمين وايديهم الشمال مع القدم الشمال ويحاولوا يمشوا. وبرضه حسبوا كمية الطاقة اللي استهلكها الأشخاص دول أثناء المشي بالطريقة دي، وفي النهاية نتائج التجربة كانت كالتالي: الناس اللي ايديهم كانت متثبتة وما بتتحركش بذلوا طاقة أكبر من طاقة المشي العادية بمقدار 12%، والناس اللي ايديهم كانت بتتحرك بطريقة عكسية بذلوا طاقة أكبر من طاقة المشي العادية بمقدار 26%. واستنتجوا من التجربة دي إن حركة الإيد بتقلل من الطاقة اللي بيبذلها الجسم أثناء المشي، وإن حركة الإيد البسيطة دي بتوفر على الإنسان مجهود كبير جدا. الموضوع بيرجع لعدة أسباب. السبب الأول هو إن جسمك عبارة عن جزئين، جزء علوي وجزء سفلي، لكن يبقى التساؤل: يا ترى ليه حركة الإيد بتقلل من الطاقة المبذولة؟ لما رجلك تحت بتبدأ في المشي بتحرك الجزء السفلي من جسمك وبتحاول تحرك الجزء العلوي معاها، وحركة إيدك البسيطة دي بتساعدها في المهمة دي، وده لأن مرجحة إيدك يمين وشمال بيساعد على دفع الجزء العلوي من جسمك للأمام وبيقلل المجهود اللي رجلك بتبذله. يعني من الآخر كده أنت بتمشي بإيدك ورجلك. السبب التاني بقى إنك لما بتاخد خطوة لقدام بأي رجل من رجليك الاتنين فده بيسبب ما يسمى بالزخم الزاوي أو ما يطلق عليه الدوران. يعني لو أنت خدت خطوة برجلك اليمين جسمك كله بيلف ناحية اليمين، وعشان تخليه ما يلفش فلازم تعمل حاجة تلاشي الدوران ده، والحاجة دي إنك تحرك إيدك الشمال وبالتالي تعمل اتزان للحركة. وعشان كده بتلاقي نفسك تلقائيا وأنت ماشي بتحرك إيدك اليمين مع رجلك الشمال وإيدك الشمال مع رجلك اليمين، مش العكس، لأن هي دي الطريقة الوحيدة اللي هتعمل لجسمك اتزان وتخليك ما تقعش على وشك وانت ماشي. ولو بتسابق واد رخم ولا حاجة حاول تحرك ايدك بسرعة عشان تسبقه.